زي ما قال الفنان عادل إمام، البلاد دي عجيبة قوي، اللي يشوفها من فوق غير اللي يشوفها من تحت. القاهرة دي تحس كده ان التاريخ والجغرافيا فيها بيقابلوك في الشارع. يعني هنا مثلا ده مقر مصلحة الكيمياء، وده واحد من أعرق المؤسسات المتعلقة بدراسات الكيمياء يعني في مصر والعالم كله. وطبعا دراسات الكيمياء والصيدلة دي ابتدت من أيام مولانا الإمام الأزهري المجدد المفكر رفاعة الطهطاوي، لما عمل أقسام للصيدلة والعلاج، حتى مراكز الأبحاث الخاصة بالأدوية، وإحنا بنتكلم على يعني سنة 1842.